في دين الشيعة هل يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالإكثار من الصلاة كما قال لربيعة فأعني على نفسك بكثرة السجود؟ لا. يأمر بالإكثار من ذكر الله؟ لا يزال لسانك رطبا بذكر الله؟ لا. هل يأمر بحسن الخلق؟ أقربكم مني منزلة يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا؟ لا. في دين الشيعة يأمر النبي صلى الله عليه وسلم عياذا بالله بالإكثار من السب واللعن، لأن رسول الله صلى الله عليه وآله ذكر له حديث صحيح معتبر كما يرويه ثقة الإسلام الكليني عن ابن سرحان عن أبي عبد الله عليه السلام قال رسول الله صلى الله عليه وآله إذا رأيتم أهل الريب والبدع من بعدي فأظهروا البراء منهم وأكثروا من سبهم. هذا القول عن رسول الله صلى الله عليه وآله وأنا استشهدت فيه في بداية الحلقة. فأكثروا البراءة منهم وأكثروا من سبهم. النبي صلى الله عليه وسلم سيقول فأكثروا من سبهم أي من شتمهم. هذا الفرق بين نبي الإسلام والنبي عند الشيعة. فنبي الإسلام كما بينا يأمر بالإكثار من الصلاة ومن ذكر الله ومن حسن الخلق. أما في دين هؤلاء الشيعة يأمر بالإكثار من السب. عمائم مزيفة.